الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. السلام عليك يا علي بن الحسين زين العابدين. السلام عليك يا محمد بن علي الباقر. السلام عليك يا جعفر بن محمد الصادق. السلام عليك يا موسى بن جعفر القاسم. السلام عليك يا علي بن موسى الرزاق يا غريب الغرباء ومعين الزوفاء والبقاء شمس الشموس أيها النفوس مدفون بعرض الدوس. السلام عليك يا محمد بن علي التقي الجواد. السلام عليك يا علي بن محمد النقي. السلام عليك يا حسن بن علي العسكري. السلام عليك يا حجة بن الحسن يا صاحب الزمان. علمان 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 من فدر الزمان. السلام عليك يا شريك القرآن. السلام عليك يا مظهر الإيمان. السلام عليك يا إمام الإنس والجان. السلام عليك يا قاطع البرهان. أجل الله تعالى فرجك وسهل الله تعالى وحدك وزر